كي هبطت ستوري على الملاوي جيني اكثر من 300 ميساج تحبوا على الغسيت نتاعها. باش نعطيكم غسيت نتاع ملاوي اطريه كيما تشوفوا وبراتيكمون ترانسبارونت وتفرجوا لي في هيك التوريق نتاعها. باش نعطيكم لي زاستيوس الكل باش تجيكم ناجحه وكيف تحطوها تطيب تتنفخ من علامه النجاح نتاعها. يلا تابعوني. اول حاجه باش نحط كيلو سميد ارتب عليهم 200 غرام فارينه مغرفه ملح، وباش نحط عليها اول مره 300 مليلتر من الماء الدافي. بيرسونيلمون نعجنها بالماء الدافي، نحطها تتعجن كي حسيتها مازالت شايحه نزيدها بشويه بشويه لوين تحصلوا على العجينه تكون هكا طريه شويه اما ما تتلصقش. واهم حاجه اني العجينه لازمني نخليها ترتاح اقل حاجه ساعه قبل ما نستعملها. قسمتها على كعبورات، كل كعبوره توزن 100 غرام. وتوا باش نبدا نحلها هكا على الزيت مره بيدي ومره بالقلقال. في المرحله هذه نبدا هكا نحل فيها كيما ورقه البقلاوه، معناها الوين نحسها ولات ترانسبارونت ونشوف الرخامه. وقتها باش نحط عليه الزيت بالطريقه هذه ونطوها كيما نعرف الناس الكل هكا. واهم حاجه بعد ما نطوها هكيكا باش نخليها ترتاح نص ساعه. بعد ما تعدت النص ساعه باش نبدا نحل فيها هكا كيما تشوفوا كيف نتبعها بشويه بشويه. تكون ناشفه بيرسونيلمون نطيبها على مقله مش على طاجين على نار سخونه على الاخر، ونزيدها هكا شويه زيت وجهها واكاهو.